مرحبا بكم في ايزي كويزين. اليوم وصفتنا ان شاء الله باش تكون قاطو درع او خبزة الدرع كما نقولوا احنا بالدارجة. باش نعملوها بالمكيال العادي بالكاس. كوب سكر، عليه كوب حليب، عليه كوب زيت، عليه كوب دقيق، كوبين درع اللي هو يقولوا له في الخليج دخن. عندنا 3 بيض، 3 حبات بيض، نفة ملح، شوية ملح، عندنا مغرفة كبيرة سكر فانيليا، هنا عندنا بسباس أو شمر مطحون مغرفة كبيرة، هنا 2 مغارف كبار خميرة مرطبات، هنا عندنا شوية زوزة، شوية فستق، شوية لوز، شوية احنا نقولوا له بندق اللي هو بفريوة، وشوية جلجلة اللي هو السمسم. عندنا نوعين زبيب بتاع 20 جرام كيكة مغرفة كبيرة و2 مغارف زبيب عادي، وهنا نعملو شي مغرفة مزهر أو ماء عطرشية. هذا هي المكونات اللي عندنا الكل. نبداو بسم الله. عندنا 3 حبات بيض، نحطو معهم السكر، سوائل باش نحطو سوائل، باش نحطو نفة ملح، وعندنا سكر فانيليا، باش نضيف الحليب، كوب حليب، ونضيف الكوب زيت، نحطو خلط نضيف، باش نضيفو ملعقة كبيرة ماء عطرشية أو ماء زهر، هذا هو الخليط اللي تحصلنا عليه. وباش نخلو الدقيق والدخن اللي هو الدرع ونخلطوه مع بعض. نخلو هذا كوب دقيق، نرش عليه شوية فرينة، شوية
تاعنا حاضر. الزبيب نحطوا له شويه دقيق هكايا باش ما يتحناش. هذه هي الكيكة متاعنا. شوفوها كيفاش هشة وهي ليست من مطحون. حلاوتها تمام. جاتها